للرجال ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي